يا الله يبارك، ما شاء الله تبارك الرحمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم 17 صفر من جوان 2025 الموافق. المول طقع منا راه يشري ولا راه يساوم برك. الجدعان قالوا ان شاء الله نعطيه 46، ما شاء الله. اليوم الشراي كاين والبيع كاين، خير ربي. هذا راه في 12 قل متر، الله يبارك، والشاري واقف، الشاري الحاج راه واقف عليه، ما شاء الله. هذا ما شاء الله، هذا كبشة كحمص، تبارك الرحمن. شوف الله يبارك. هذا راه معطين 9 جملة، الله يبارك. الشاري ما نعرف واقف ولا ماش واقف. الشاري راه يتسمى. يوم الله يبارك في حسين وفي ما شاء الله. حمزة هاوليك تاعك، شوف ما شاء الله، شوف شلا صورها تلحقه، مش تلحقه كاع، الله يبارك. الموصف السابع قال لك قرقته السابع، قال لك شوف، قال لك هاد الخطرة جبتهم لكم في سبيل الله، قال لك المرة الجاية نخلص كثروا لي الدراهم. عيال مخلوق عيا تعب معاهم اليوم، حق تاع ربي. أوف. أوف.